اصدقائي؟ كنتمنى انكم تكونوا كاملين بخير وبصحه جيدة وفي احسن الاحوال واموركم كلها مزيانه. مرحبا بكم في فيديو جديد. ما تخافوش، في شكل جديد اللي بنت في اول فيديو عندي في القناة ولا في فيسبوك، فغادي تعرفوا السر علاش انا بنت هكا. اليوم غادي نهضروا على طريقه الربح من خلال الفيسبوك، وكنظن اي واحد راه ممكن انه شاف هذا ال plan، حيتاش الاغلبية ديال الناس هضروا عليها، الناس اللي كيديروا فيديوهات على يعني الربح من الانترنت في يوتيوب، وكذلك الربح من غير الناس اللي كيديروا الربح كاينين ما دايرين كاع هاد ال concept وشرحوه. كاينين بزاف الناس اللي شرحوا هاد الطريقة، والصراحة طريقه اللي بصح كاينه واللي الناس كيدخلوا منها فلوس، وممكن توصل 7 المليون شهر، 7 المليون شهر، مليون، يعني خاصك غير الخدمة. واول حاجة وانا خاص يكون عندك فيسبوك. عندك فيسبوك غادي تكريي page، وغادي تحاول انك دير فيها شي سميه هكا، شي سميه ديالك. بحال دابا انا هذه هي la page اللي كرييت، درت هنايا reaction، المهم انا سميتها هكا. واللي ما كيعرفش مثلا انه يجيب شي سميه ديال شي page ولا شي حاجة، راه ماشي مشكل، غادي يمشي غادي يدير غير ChatGPT ويقترح عليه هو. غادي تكتب ل ChatGPT اقتراح لاسم محتوى ولا شي حاجة، هو يعطيك بزاف ديال السميات وانت اختار اللي يعجبك. ومن بعد كتبدا تلوح الفيديوهات. الناس اللي عندهم شوية ديال الفلوس فممكن انهم يشريو فيسبوك واجد فيه تحقيق الدخل، ما عليك انت تدخل ودير فيديوهات ديالك وهكا راه بالزربه كتلونصا. اما الا كنتي عاد تبدا وما عندك والو، فكتكري كما قلت لكم page وكتبدا تلوح فيها شوية بشوية وكتشد الوقت، وخاص يكون هادشي فيه المداومة. يعني اليوم الا درت فيديو، غدا نحاول ندير فيديو، واخا نشوف الفيديو ما كيتشافش ليا ماشي مشكل، نحاول كل نهار نلوح فيديوهات، حيت عاد يجي واحد النهار وعاد تلقى بلي عندك مشاهده، وشوية بشوية تبدا تلونصا. يعني ما يجيش شي واحد يقول لك لا راه خدمت سيمانه ولا هادشي ما بانش، لا، خاصك على الاقل تخدم واحد شهر شهرين متابعين باش يلاه تقدر تطلع القناة ديالك. وممكن انك مثلا دير فيديو، ممكن دير ليه اشهار ب2 دولار، 1 دولار، على حساب نتايا، وهكا كطلع. mais من الاحسن انك تطلعو بوحدك ولا تشري page واجدة فيها كلشي. المهم الفيديو ديال اليوم هو انكم كيفاش تقدروا تربحوا من الفيسبوك. غادي نشرح لكم كلشي ب les détails. كما قلت لكم دخلوا كرييو page فيسبوك. هادو هما الفيديوهات اللي كتشوفوا هنايا دابا، هنايا هما فيديوهات. ها هو هاد الدري هذا ماشي اشهار. هاد الدري هذا شنو كيدير؟ كيهز مثلا فيديو كيدير عليه reaction، هذا بغى يبين وجهه كيبان. كاينين الناس اللي تيقول لك انا ما بغيتش نبان، بحالي انا ما تنبغيش نبان، فراه ماشي مشكل، ممكن انك تشري casque بحال يعني ماسك عفوا، وتبدا دير reaction وانت ما باينش. وإلا كاع انت ما بغيتيش دير ماسك، ممكن انك تمشي بزاف تلقى بزاف ديال les فيديوهات اللي الناس اللي كيديروا فيهم ال reaction وانت تهزهم، عليك الا تهزهم وتلصقهم في فيديو. هادشي كامل غادي نوريه لكم. هانتوما شوفوا هذا ديال ال reaction على هاد التفاحة ولا ما عرفتش شنو هو، دار فيها الفلوس. شوف شحال ضرب ليه ديال المشاهدات، مليون، مليون ونص. هانتوما بحال دابا هاد يعني الناس عاقوا بهاد القالب ولا كلشي كيديرو. وهادشي راه ما فيهش ال copyright. الناس اللي كيقول لك راه فيه ال copyright، هادشي ما فيهش ال copyright، يعني خاصنا نخدموا عليه مادام هادشي فيه الفلوس وفيه الفلوس نيت بصح. هانتوما الدري ها هو عاوتاني كيدير reaction على الفيديوهات. انت مثلا كاع ما بغيتيش تهضر، ما من حقك انك ما تهضرش، يعني تبقى تشوف غير les vidéos. بحال دابا هاد الدري حتى هو كيدير reaction على الفيديو، كما كتشوفوا راه كلشي ولا كيدير هكا، هذا vraiment فيه الفلوس. بحال دابا هذا. ما تستاهليش عبد الرحمن من الاخر، ما تقولي والو. هذا ضرب 3 المليون vues. ممكن انا نشدو ندير عليه reaction. لا لا لا. راني قلت لك شيخ. السلام عليكم. هذا الشخص بغى يصوب واحد الرسمة ديال واحد البطل خارق كاين في مارفل. هاد الدري تا هو داير reaction على هذا. واخا المهم انا وريت لكم بلي الاغلبية ديال الناس ولا خدامين على هادشي. منين غنجيب انا هاد les vidéos؟ انا مثلا تلاقيت مع هاد الفيديو حتى واحد ما دايرش عليه ال reaction. شحال دار؟ دار 3 المليون. واخا غنجي لهنايا غندير ليه pause. مزيان هاد الفيديو هذا، يعني شوف ديما نمشيو الفيديوهات اللي فيهم مشاهدات. كما الفيديو كنشوفوه فيه مشاهدات، راه مادام حنا غنديرو عليه reaction راه حتى حنا راه غادي يتشاف لينا، يعني الناس اللي شافوه راه غادي يعاودوا يشوفوه. مادام الناس شافوه 3 المليون راه غادي يتشاف. يعني نحاولوا نختاروا الفيديوهات اللي كيتشافوا بزاف. من بعد غادي نجيو حنا لهاد البلاصة وغنديرو copier le lien، غنبركو عليها. واخا غنجيو لهنايا غنديرو تحميل الفيديو من فيسبوك. كتجي كتكتبها تحميل فيديو هكا من الفيسبوك وكتطلع لك. انا غادي نديرها معكم. فها هو ندير هنا تحميل الفيديو من فيسبوك. نجي لهاد البلاصة ونجي نكليكي هنايا وندير لا، عاود نحيد هادي. غنمشي للفيديو وغندير copier coller copier le lien، وغنجي لهنايا غندير le lien. تبعوا معايا الخطوات باش تفهموا كيفاش. غنجيو لهنايا، ها هو الفيديو طلع لينا، شفتوه؟ شوف راه كاع الفيديوهات، الاغلبية ديال الفيديوهات اللي تفرجت فيهم حتى واحد ما شرحش الطريقة، يعني كيقولوا لكم وليني ما شارحيش لكم الطريقة كيفاش. واخا غنجيو حنايا غادي نهزو هذا الفيديو هكا، نديرو اغلاق. ها هو الفيديو كيتشارجا لينا، شفتوه؟ ها هو لتحت. حنا نتسناو حتى يتشارجا ونوريكم الطريقة كيفاش نكون نديرو عليه reaction. ندوزو حنايا هكا هكا كنبقاو نشوفوا الافلام. هانتوما شوفوا عاوتاني هاد الدري هذا. من العلو حنا غنخليو الفيديو ديالنا نحبس هذا، غنخليو الفيديو ديالنا كيتشارجا وغنوريكم مثلا الناس اللي ما بغاوش انهم يبينوا وجههم، ولا مثلا ما بغاوش كاع انهم يلبسوا الماسك. فراه كاينه واحد الطريقة. غنجيو لهاد البلاصة غنكتبوا بيكسل، غادي تخرج لينا هاد الموقع. راه معروف، اي تصويره بغيتي في اي domaine كما كانت تصويره كتكتب التصويره وكيفاش بغيتيها وكيعطيو لك تصويره ولا فيديو ولا اي حاجة انت بغيتي. حنا غادي نختاروا هنا فيديو، بغينا فيديو، ونديرو حنا reaction. واخا غادي يطلعوا لينا بزاف ديال الفيديوهات هنايا. ها هي طلعت لينا. فهاد الفيديو هذا مزيان، يعني هاد البنت كتبان بحال الا كتفرج في شي فيديو وكدير عليه reaction، يعني ممكن نهزوها كما كتشوفوا. مثلا حنا ما عجبتناش هادي، راه كتلقى بزاف. ها واحد الفيديو اخر ديال هاد البنت حتى هي كذلك كدير reaction، يعني كدير هكا. نتوما كتبانوا بحال الا نتوما كتاخذوا فيديو من هنايا وكتخدموا عليه. بحال دابا هادي غتشدوا هاد الفيديو هذا غتيليشارجيوه وتبقاو تحطوه في الجنب ديال الفيديو اللي نتوما بديروا عليه ال reaction بلا ما تهضروا كاع. غديروا غير شي عنوان الفوق ديال الفيديو وصافي، الناس اللي ما باغاتش تهضر ولا شي حاجة. ولا ديروا هاد الفيديو، كنت déjà انا خدمت على هاد الفيديو هذا. هنايا connexion شوية ثقيلة مع كنشارجي هنا فيديو، صبروا معايا. واخا هذا هو الفيديو، كتبان هاد الدريه مزيانه بعدا، ما كدير حتى شي reaction في وجهها، mais كتشاده la souris وكتفرج في شي حاجة، هذا مزيان. واخا حنا عجباتنا هذا، كي غنديروا لها غنديروا هنايا télécharger gratuit، صافي ها هو كيتيليشارجا ليا. يعني كلشي ساهل، خاص الواحد غير يخدم ويصبر باش يقدر انه يحقق داكشي اللي بغا. وكونوا اكيدين راه هادشي فيه الفلوس، مادام الناس كتهضر عليه ومادام كاع الاغلبية ديال الناس كدير عليه فيديوهات وكدير هكا، فراه فيه الفلوس. غير هو الصبر، مادام تاع ما عندكش page فيها les abonnés. فاقدر فيسبوك في ال page خاصك ضروري تكون عندك شي 5000 متابع، فراه ساهله ماشي شي حاجة اللي صعيبة، خاصك غير تخدم كما قلت لك المداومة. هذا هو سر النجاح، انك كل نهار تخدم وما يجيكش العكز، كون اكيد بلي راه بصح غادي تدخل فيه الفلوس. ها هما تشارجاو ليا. واخا حنا شنو غادي نديرو بهاد الفيديوهات؟ هذا هو فيديو طلع ليا اللي شارجين، ها هو الفيديو حنايا طلع لينا. واخا اختي نهيله كي غادي نديرو لهاد الفيديو هذا حنايا وما كنعرفوش كيفاش نبدا مزيان. انا عندي هاد الفيديو هذا غنتفرج فيه. هذا لقى قدر شي صنادق تحت الارض على ما اظن، صنادق هذا قدر يلقى فيهم الكنز. مزيان هذا، يعني كيتشاف بحال هادشي، الناس كيبغيو شي حاجة اللي فيها الفضول، الناس كتبغي تتفرج فيها. وممكن ديروا دوك الفيديوهات ديال المغاربة ديال راكم عارفين هذوك حتى هما ديروا عليهم ال reaction، اي حاجة الناس كتفرجوا فيها ديروا عليها نتوما ال reaction، واخا تكون فين ما كانت انت دير reaction وربح فلوس وصافي. نحاول نقص هنايا الصوت باش تقدروا تسمعوني. صافي هذا هو الفيديو. واخا نجيو لهنا حنايا غنشوفوا الفيديو اللي chargé ديال هاد البنت. فهذا هو الفيديو. واخا احنا عندنا الفيديو اللي غنديرو عليه reaction، وعندنا كذلك الفيديو البنت اللي غدير مثلا reaction. مثلا الدراري اللي ما راه كاينين حتى الدراري في بيكسل كيديروا حتى هما reaction بحال هاد الفيديوهات، كيكونوا قصار وانت كدير عليه، يعني كاينين بنات وكاينين دراري. واخا حنا غادي نخرجوا دابا. الخدمة فين كاينه؟ الخدمة كاملة كاينه في المونتاج. احسن حاجة انك تخدم في المونتاج هي Camtasia، يعني انا كنخدم ب Camtasia، الناس الاخرين اللي عندهم شي حاجة ما احسن يقدروا يخدموا بها. واخا حنا غنجيو نوريكم كيفاش تقدروا ديروا هادشي كامل. هذا هو ال programme ديال Camtasia، غندخلوا ليه. يعني كنتمنى ان الكاميرا ما تحبش حيت كنشارجي. المهم انا راه كنصور فيديو بهذا، كنسجل بهاد ال programme ديال Camtasia، كنجي كندير هنا غير record وصافي كيبقى يتسجل. كذلك راه فيها الكاميرا، يعني كتبان الكاميرا بحال هكا كما كتشوفوها هياك الكاميرا، وكيتسجل اي حاجة كدير في ال PC. ما علينا الاصدقاء ديالي، دابا نوريكم كيفاش تخدموا على هادشي اللي درنا حنايا. غنجيو لهاد البلاصة هادي وغنشوفوا الفيديو اللي تيليشارجينا حنايا، غادي نلقاوه ها هو. كاين حتى هاد الفيديو الصراحة تيليشارجيتو وعجبني، واحد لقى واحد يعني كيدير داكشي اللي كيكتشف في البحار، ولقى واحد الدمية عجيبة وداكشي زعما زوين، كان ضارب ليه les vues. المهم حنا غندير معكم داكشي اللي تيليشارجينا وغنديرو ouvrir. ها هو طلع لينا هنايا، غنبركو عليه بحال هكا وغنديرو add. ها هو طلع لينا. واخا هذا هو الفيديو اللي تيليشارجينا كما كتشوفوا، هذا هو الفيديو. غادي نجيو لهنا تاني وغنتيليشارجيو هادي وغنديرو ouvrir وغنديرو هنايا ها هي. واش شفتوا الاصدقاء ديالي كيفاش طلعت ليا؟ هنا غادي نصغروها، غنجيبوه مثلا لهاد البلاصة تكون صغيرة، يعني تبان كما دوك الفيديوهات اللي وريتكم بحال هكا كما كتشوفوا بحال هكا. هاد الفيديو هذا الناس اللي ما بغاوش هما كاع يبينوا وجههم، ما بغا يديروا لا ماسك لا والو. اما بالنسبة للناس اللي بغا يديروا الماسك بحال هكا، بحال هاد الطريقة اللي وريت لكم انا في الفيديو، انا درت هكا باش نقدر نشرح لكم مزيان ونوصل لكم الفكرة مزيانه كيفاش تقدروا تخدموا، وكيفاش حتى اللي ما بغاش يبين وجهه كيفاش يقدر حتى هو يخدم. ولا عجبتكم هاد الطريقة كما كنبان قولوا عليا في commentaire نبان هكا. واخا كما شفتوا هنا الفيديو قصير، يعني الا درنا حنايا الفيديو بحال هكا ما عادي وصلت حتى لتما وعادي تختفي هذيك التصويره، حيت الفيديو قصير كما كتشوفوا قصير. واخا حنا كي غادي نديرو حتى نبقاو حنايا نعاودوه، غادي نبقاو نعاودوه حتى يولي قد الفيديو. قد هاد الفيديو، يعني يوليو قادين. غادي نبقاو نجيبو هكا ونحطو حداه، كنكليكي على هادي وكنجيبها هنا وكنحطها حداه. صافي بحال هاد العملية غادي نبقاو هكايا تنساليو. واخا انا دابا يعني حاولت نشرح لكم كامل، يعني هادشي كامل غادي على كيفاش تقدر دير المونتاج وكيفاش تهضر. وملي حنا كنسجلوا الفيديو مثلا، هذا هو الفيديو، غنجي ل Camtasia، غنجي ندير هادي record، غنشوفوا حنا في الفيديو ونهضروا ونحيدوا الكاميرا. من بعد غادي تسجل لينا حنا فيديو حنا كنهضروا، سهلة. ها هو الفيديو حنا كنهضروا فيه، وهذا يعني داك الفيديو اللي كدير هذيك البنت فيه reaction. كنبقاو غاديين بحال هكا هكايا. حاولوا نكحزو هادي، يعني نبقاو نكحزوها حدا اختها. باش تكونوا مقادين. هانتوما شوفوا الفيديو اش بان لكم مزيانه، يعني بحال هذوك اللي كيبانوا لينا حتى حنا في فيسبوك. نجيو عاوتاني نقصوها تكون بحالها بحال الاخرى اللي صايبنا بحال هكا. كذلك الاخرى غنجيو لهاكا، غنجيو لهنايا، شفتوها كتجي لهنا. يعني كلهم خاصنا نقادوهم. حاولوا تفرجوا في فيديو كامل ونقادوه صافي، ماشي غير نقادو هادو نديروهم وحده حدا وحده وصافي نقولوا راه غادي يجيو كاملين بحال هكا، لا صافي بحال هكا. وحنا متبعين هاد الفيديو هذا كما كتشوفوا هو عاوتاني هنايا. صافي ايه كتبقى عاوتاني هنايا كتجي خصنا نقادوها. يعني الطريقة راه جد سهلة جد سهلة، ما كايناش شي حاجة، يعني كتخدم شوية. واحسن حاجة هو انك مثلا تشوف فيديوهات اللي كيكونوا مثلا في تيك توك كيضربوا تما المشاهدات، تما ممكن تخدموا عليهم اللي كيكونوا قصار، يعني كيكون حتى الخدمة كتكون فيهم قصيرة. واحسن حاجة اصدقاء ديالي انني ننصحكم بها هو انكم تخدموا على les shorts، فهما كيجيبوا المشاهدات بالزربه، ماشي بحال les vidéos. ف les shorts الا خدمتو على شي فيديو هكا قصير ودرتو ليه بحال هكا فحسن. هذا بان ليا راه فيديو طويل كما شفتوا، هذا راه فيديو طويل يعني غتكون فيه الخدمة كثيرة. المهم انا حاولت نوريكم زعما داكشي اللي كيدار وكيفاش تخدموا، والناس اللي ما بغاش تبين وجهها كيفاش تقدر تجيب فيديو ماشي ديالها وتخدم به. المهم خاصكم غير الخدمة وتداوموا على هاد الخدمة، يعني نهار مورا نهار، شي نديرو نخدمو 3 ايام ونجلسو نقولو هادشي راه ما منو والو. حاولوا نخدمو مزيان، وحاولت انني نوريكم حتى يعني ال programme باش تخدموا. Camtasia راه مزيانه، شارجيوها وخدموا بها. الناس اللي بغات تبين وجههم مزيان كتقلل عليهم الخدمة، اللي ما بغاش يبين وجهه يدير بحالي، يدير الماسك، واللي ما بغاش كاع يدير الماسك يدير هاد العبادة اللي وريت لكم هنا. المهم هو انكم كلكم تنوضوا تخدموا وتحاولوا تحققوا الدخل اللي يعاونكم. والناس اللي خدامه كذلك ممكن انها تخدم على راسها. الا عندك غير 10 ساعة في وقتك راه ممكن تخدم هادشي في 10 دقائق، راه ماشي صعيب كما كتشوفوا هادشي، يعني اللي وريتكم راه حتى حاجة ما صعيبة. حنا مثلا صافي مثلا بغينا نديرو غير حد هنايا، كنجيبو حد هنايا حتى لهنايا، حد هاد البلاصة وصافي. فمن بعد كنديرو هكايا، كنبركو على هادي بحال هكايا، وكنديرو هنا suivi. من بعد صافي راه كيتلاح لينا الفيديو عادي direct في ال PC ديالنا، وحنا كنهزوه وكنلوحوه في la page، وكنحاولوا نديرو الكلمات المفتاحيه keyword، اللي مثلا ما تعرفش منين انهم يجيب ولا ما تعرفش كيفاش. انه يجيب هاد الكلمات هادو. راه كاين واحد الموقع غنوريه لكم دابا سميتو keyword، نوريه لكم ها هو طلع ليا، وانا شخصيا كنخدم به صراحة، موقع زوين. كنتسناو مثلا كدير هنا ال vérification، انت كتكتب ليه الموضوع وهو كيعطيك الكلمات المفتاحيه. اي موضوع كتبتي ليه، اي موضوع غدير ربح من الانترنت، اي حاجة كيعطيك الكلمات المفتاحيه اللي ديرهم نتايا، وحاول تكثرهم. كما كثرتي راه كما مزيان. المهم هذا هو الموقع كما كتشوفوا. انا كنت déjà هنايا كنت عطيت واحد المثال جدول ترتيب هدافي الدوري الاسباني. المهم هذا واحد الفيديو على حساب غنديرو لكم السيمانة الجاية كيفاش انكم تقدروا تربحوا من المقالات. غنوريكم واخا ما كتعرفوش تكتبوا كيفاش تقدروا تهزوا مقال وتحولوه يعني قولوا بالاسلوب ديالكم. هادشي من خلال كلشي من المواقع، وكيفاش تقدروا تجيبوا حتى الكلمات المفتاحيه. المهم هادشي كامل غنوريه لكم كما كتشوفوها ما عطاوه لينا، فراه ساهله كنديروه بحال هكا، وكنجيو كنديروا ليه copier وكنحطوهم في ال page فيسبوك ديالنا. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انني شرحت لكم مزيان. الا بغيتو اننا نشرح لكم كيفاش الخطوة، كيفاش نبارطاجيو الفيديو، كيفاش نخدموا على ال page، قولوا عليها في commentaire. المهم هو ان خاصكم تخدموا هادشي راه بصح فيه الفلوس، وتهلاو ليا في راسكم. واي واحد عنده شي تساؤل يخليه ليا في التعليق، وتهلاو ليا في راسكم. هادشي لي.